تابعنا كلمة الوزير الأول عبد العزيز جراد، تحدث عن العدالة الاجتماعية، تحدث أيضا على استغلال ثروات أخرى خارج الريع النفطي. ألا تعتبر الجالية الجزائرية في المهجر جزء من هذه ربما الثروة التي من شأنها أن تنوع الاقتصاد الوطني؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا أشكر قناة النيميديا على هذه الاستضافة، ونحيي مشاهدينا داخل وخارج الوطن. بطبيعة الحال هذه ثروة لا تقاس لا بالمال ولا بالكم ولا بشيء آخر. احنا عندنا حوالي 7 مليون جزائري، يعني في 7 مليون جزائري فيه ربما النصف من هذا الكم الهائل ومن هذا العدد الهائل من الإطارات، من الكوادر، من العلماء، من الخبراء. فبالتالي أقول أن الجزائر يعني أو المؤسسات المعنية بقطاع الهجرة يعني مقصرة في حق هؤلاء. يعني نشوف احنا كل الدول العربية وحتى الغربية كذلك تستفيد من أبنائها المقيمين خارج الوطن. نعطيك على سبيل المثال لبنان، تركيا التي تستفاد من أبنائها في ألمانيا، المغرب، تونس، مصر كذلك أبنائها اللي موجودين في أمريكا، ما عدا الجزائر. هذا الكم الهائل يعني من المغتربين بتاعنا من العقول النادرة الموجودة في الخارج لم ولن لحد الآن تعطى لها حقوقها اللازمة وتعطى لها كذلك مكانتها الخاصة في هذا المجتمع. بل همشت يعني من خلال مادة في الدستور لتقصي هذه الفئة من مجتمعنا، وهذه الفئة التي تعتبر جزء لا يتجزأ من المجتمع الجزائري همشت من خلال مادة على عدم مشاركتها، على عدم كذلك يعني توليها مناصب مهمة في الدولة. فكيف تريدين أن هؤلاء الجزائريين أو هذه الفئة تأتي تعمل تساهم في التنمية الوطنية بالرغم من الرسائل اللي يرسلها كل مسؤول، سواء من خلال خطابات رسمية وحتى من خلال ما كنا نستمع على لسان الوزير الأول. النية موجودة بطبيعة الحال، احنا استمعنا إلى ذلك يعني من خلال خطابات رئيس الجمهورية في العديد من المرات، حتى في الحملة الانتخابية تحدث لمرات عديدة على الكفاءات الجزائرية في الخارج، مد يده للجزائريين في الخارج كذلك، من يريد أن يساهم، من يريد كذلك أن يستثمر في البلد. لكن ننتظر أن تتجسد هذه الوعود، تتجسد كذلك هذه الأقاويل، لأنه بكل صراحة لإعادة الثقة لأبناء جاليتنا بعدما سمعنا الكلام الكثير على كتاب الدولة منذ سنوات، سمعنا ذلك كذلك حتى على لسان وزراء، على لسان رؤساء حكومات ماضية، حتى على لسان الرؤساء الماضيين، فكلها كانت وعود فقط، والجزائر بكل صراحة سائمة من هذه الوعود. طيب، قبل أن نتحدث ربما عن كيفية تجسيد هذه الوعود لاستقطاب الكفاءات الجزائرية المهاجرة، نتحدث عن المادة التي تحدثت عنها، وهي المادة 63 من الدستور، والتي تمنع مزدوجي الجنسية من تقلد مناصب سامية في الدولة. هل كانت لكم، هذه المادة هي ستدخل أيضا سيطرأ عليها تغيير مع تغيير أو تعديل الدستوري، هل كانت لديكم اقتراحات لتعديل هذه المادة؟ احنا لا نريد تعديل هذه المادة، نريد إلغاء هذه المادة يعني بتاتا. وأنا كنت واحد من النواب وربما حتى الوحيد خلال المصادقة على الدستور الماضي اللي حقيقة أرفضت أنه أصادق على الدستور بسبب هذه المادة بطبيعة الحال، لأنه هذه المادة تعتبر بمثابة إقصاء لجاليتنا. وحقيقة حتى جاليتنا آنذاك كان فيه سخط كبير، كان فيه استياء كبير وسط الجالية الجزائرية، وقالوها بالحرف الواحد أن البلد ما تحتاجناش، يعني البلد ما تحتاجناش، وإذا هذا البلد احتاجنا كان يعتبرنا كيف حتى الجزائريين داخل الجزائر. أنا أظن لأنه الرئيس كان صريح بكل صراحة، وقلت يعني حتى في آخر حواره لجريدة لوفيغارو قبل يومين قال بالحرف الواحد احنا نريد إلغاء هذه المادة. بطبيعة الحال الآن فيه مناقشة، فيه دراسة، فيه شخصيات، يعني كل شخص راهو يدلو بدلو يعني في إعطاء إخراج هذه الدستور الجديد، وبدون شك أنه هذه المادة راح تلغى نهائيا، يعني لأنه لا الجزائري هنا
وحتى الجزائري هناك. يعني أنا لا أظن كذلك أنه جزائري في الجزائر يفضل أنه يقصيوا له أخوه ولا يقصيوا له واحد من العائلة تاعو أنه يتولى مناصب. يعني فيه مفارقة بكل صراحة. احنا نشوفوا جزائريين خارج الجزائر في بريطانيا. أنا أتحدث معك يعني من هذا المنصب لأنه أنا كنت صحفي وكنت مراسل التلفزيون وكان لي برنامج وكنت أسلط الأضواء على هذه يعني على هذه الأسماء النادرة في العالم بكل صراحة. وفي كل مرة أطرح لهم سؤال من خلال حوار: ما هي علاقتك مع الوطن وكيف بإمكانك أن تساعد الوطن؟ فكلهم عندهم هذه الرغبة لأنه درسوا هنا، ترعرعوا هنا في البلد يعني سخرت أموال كبيرة أنه هذا العالم هذا يخرج من الجزائر. يعني هي مادة جزائرية، هو مادة خام في الجزائر وبالتالي تستفاد منه هذه الدول الأوروبية. فكيف يعني علماء جزائريين معروفين لهم مكانتهم الخاصة في أمريكا في بريطانيا في فرنسا ما يقدروش يعني يحتلوا مكانة وكذلك يسيروا مؤسسة ما في الجزائر؟ هذا غير معقول، وهذه جريمة في حق الاقتصاد الوطني وفي حق التنمية الوطنية بكل صراحة. طيب ربما هذه من أحد الأسباب التي جعلت ربما وضع الجالية الجزائرية وعلاقتها بوطنها الأم يعني متعثرة حتى اليوم، بالرغم من ربما إعادة استحداث منصب كاتبة دولة مكلف بالجالية الجزائرية والكفاءات بالمهجر. يعني ما هو الدور الذي يجب أن يقدمه هذا في هذا المنصب ربما وهو منصب وزاري؟ شوفي سيدتي المحترمة، يعني هذا كاتب الدولة ماهوش أول مرة الدولة الجزائرية تخصص يعني منصب سامي في الدولة للجالية. أولا بكل صراحة احنا تمنينا في البداية أن يكون هذا المنصب لواحد من أبناء الجالية، صحيح، حتى نبعث برسالة للجالية قال هذا ولدكم، يعني هذا منكم انتم راهو هنايا. وتمنينا حتى يكونوا، وانا قلتها يعني بالحرف الواحد يعني في مخطط الحكومة للحكومة وللوزير الأول، قلت له تمنينا أن يكونوا 3 أو 4 من 39 عضو في الحكومة يكونوا من أبناء الجالية. يعني من المستحيلات السبع في 7 مليون جزائري خارج الوطن ما تلقايش 3 ولا 4. ضيف إلى ذلك أنه المغترب الجزائري الآن يريد أشياء ملموسة. قلت لك في البداية سئمنا من الوعود. يعني في كل مرة يجوا وزراء يوعدوا الجالية بالنجوم بالجنة وبعدين هم يعودوا للجزائر يعودوا معهم الوعود تاعهم. فالجزائري الآن سيدتي المحترمة ما بقاش الجزائري تاع الخمسينيات والأربعينيات والستينيات. الجزائري الآن هو كذلك يعني يطالع كل صغيرة وكبيرة على الوطن، يطالع كل مستجدات البلد على الانترنت. الجزائري الآن في فرنسا هو نائب في البرلمان الفرنسي، هو وزير كذلك في الحكومات الفرنسية، هو رئيس بلدية. أنا أعطيك على سبيل المثال الشهر المقبل راح تكون انتخابات بلدية في فرنسا، ففي كل مدينة فرنسية إلا تجدين 3 إلى 4 أسماء من أصول جزائرية في القوائم الانتخابية سواء يمينية يسارية أو أخرى. فبالتالي الجزائري الآن ما هوش الجزائري تاع الأربعينيات مسكين أمي راح يعمل وبالتالي ما عنده حتى علاقة لا بالسياسة لا بالوطن إلى آخره. فالجزائري الآن سيدتي المحترمة يحب تكون له سياسة واضحة المعالم. قال يا أخي إذا هذا المهاجرين نحتاجوهم هاي الحقوق تاعهم وهاوش عليهم كواجبات، لكن إذا الجزائري هذا ما نحتاجوش ما كان الوافي بكل صراحة نوعدوه بأشياء وما تتحققش. وفي كل مرة هذا الجزائري يعني يمسك في حلم ويقول لك أنا مقالولنا راح نديروا وهي أشياء كلها بكل صراحة. يعني لو نجي معاك من الاستقلال تاع الجزائر إلى حد الآن يعني نقطة بنقطة تشوفي يعني كاين كثير من الوعود لم تتحقق إلى حد الآن. طيب نتحدث ربما عن عملك كنائب عن الجالية الجزائرية بالمهجر، نتحدث ربما عن فرنسا. 5 ملايين جزائري مقيم بفرنسا من بين 7 ملايين أو 8 ملايين مهاجر. حجم التمثيل النيابي في البرلمان هل هو يكفي؟ أو حجم المقاعد ربما 4 مقاعد فقط بالنسبة للجالية الجزائرية في فرنسا، هل يكفي هذا التمثيل؟ هل هناك تواصل مع الجالية؟ هل هو سهل يعني أن تتواصل مع مع 5 ملايين فرد من الجالية؟ شوفي حتى باش نكون صريح معك، حتى باش نعطيك فكرة ربما راح نفاجئك انت كمقدمة لهذا البرنامج وحتى المشاهدين اللي راهم يتابعوا فينا. احنا في الجزائر عندنا حوالي 35 نائب يمثلوا سكان الجزائر العاصمة. تروحي القسنطينة ربما سطيف تلقاي 14 16 نائب. أنا نمثل حوالي 30 سطيف ولا 30 قسنطينة. يعني عندك في قسنطينة 35، أنا عندي
75% من التراب الفرنسي. يعني لو نعطيهم لك اسماء تقولي لي كيفاش هذه، يعني حتى لو تقسم نفسك انت كشخص تقسم روحك على 1000 مرسوم ما تقدرش تشوف كل جزائري. هذا من جهه، لانه كثير من الجزائريين ما يعرفوش هذا. يعني نمثل نونت، نمثل تولوز، بوردو، مارسيليا، ما يعادل الجزائر سواء في المساحه وحتى في عدد السكان. ليون نفس الشيء، غرونوبل، سانت إتيان، نيس، كان، موناكو، حتى جزيره كورسيكا. صح، هذا اشكال اول تاع المسافه، المساحه، الامكانات سيدتي، لانه ما عندناش نفس الامكانيات تاع الجزائر. صحيح. وزيد الى ذلك في بعض الاحيان مضايقات. انت كي تعملي كنائب هنا تعملي في الجزائر، يعني كل الاجهزه الامنيه، المؤسسات العموميه تاع الدوله تعرف باللي كاين نائب في سطيف، فتقدم له تسهيلات. عنده لقاء ربما يطلب البلديه تعطي له قاعه. لكن احنا هناك مش معترف بنا كنواب خارج الوطن. انت راكي تمثلي الجاليه تاعك اوكي، لكن في الجزائر ليس في فرنسا. يعني لو ديري اجتماع في مقهى ولا ديريه لا ادري انا في ساحه عموميه، قادرين يدخلوك للسجن، لانه راح تخلقي مشكل. بالرغم انه هناك جمعيات ربما ورابطات ايضا. لا راني جايك الاخت، هناك جمعيات اوكي، هناك جمعيات، لكن الان باش تروحي تشوفي كل الجزائريين من المستحيلات سبعه. انا نتكلم لك على نفسي فقط في فرنسا، في نواب على سبيل المثال اللي تلقاه نائب في اوروبا، في امريكا، تاع الشرق الاوسط تلقاه في المغرب العربي، في المشرق، في استراليا. يعني نكذب بكل صراحه على المواطنين. يعني باش تقولي انت تروحي تشوفي جزائري في استراليا تروحي تلاقي مع الجاليه هناك، يعني من المستحيلات السبع، ولا امكانيات ولا كذلك يعني وقت. ضيف الى ذلك نزيد نعطيك سبق لك انت والقناه تاعك، يعني حتى بيننا وبين النواب في الجزائر ما عندناش نفس الحقوق. يعني انت دايره نائب، يعني حنايا في فرنسا على سبيل المثال كانوا عندنا 4 تذاكر باش نجيو للجزائر، رغم عكس زميلنا هنا اللي في الجزائر اللي عنده حوالي 22 تذكره باش يجي للجزائر في جلسات الى اخره. نزيد نعطيك شيء اخر كذلك في التامين. انا الان لو نطيح مريض في فرنسا مطالب عليا نجي الجزائر يعني باش نداوي. وين تشوفي الجزائريين يحبوا يروحوا يداوي في الخارج، يصعب هذا من كل هذه هي سيدتي المحترمه اشكاليات، مشاكل، صعوبات، عراقيل. واحنا طلبنا يعني حتى من الوزير الخارجيه في العديد من المرات انه تكون لنا تسهيلات، لانه هذه الانتخابات نظمتها الدوله الجزائريه، سخرت لها اموال طائله، جندت لها العديد من الجمعيات، حسست المواطن باش يروح ينتخب. واحنا رانا نمثلوا مؤسسه تشريعيه تاع دوله جزائريه وليس تاع دوله اجنبيه. فبالتالي نطلب يعني من السلطات الجزائرية التفكير جيدا في يعني تقسيم عدد النواب، تمثيل الجالية الجزائرية، لأنه بكل صراحة 8 نواب ل7 مليون جزائري هذه من المستحيلات السبع سيدتي المحترمة باش الجزائريين هذا. أوكي، ربما أنا الحاجة الإيجابية اللي عندي مقارنة حتى بزملائي لأنه كنت إعلامي، كنت صحفي، كنت نقدم في برنامج على الهجرة لمدة حوالي 20 سنة، وتنقلت العديد من الدول. يعني نعرف المشاكل تاع المهاجرين تاعنا من ألف إلى ياء بطبيعة الحال، ونقدر أن نتواصل معه. ضيف إلى ذلك عندي كذلك يعني علاقات وطيدة وعلاقات يعني موسعة في العديد من المدن الفرنسية، لأنه كنت نعمل معهم كصحفي. لكن الزملاء الآخرين اللي ما عندهمش علاقات من الصعب جدا باش ينظموا لقاءات، باش ينظموا تجمعات، باش ينظموا يعني لقاءات هكذا جوارية مع الجالية، صعب جدا. طيب، ومع ذلك كان عندكم ربما لقاء مع وزير المالية، ربما ما هي أهم التوصيات؟ ما هو يعني كيف دار الحديث بين نائب عن الجالية ووزير مالية، باعتبار أنه تم المصادقة على قانون المالية 2020 وهناك أيضا قانون مالية تكميلي؟ ما هي أهم ربما المقترحات، خاصة وأنتم طالبتم أيضا بفتح البنوك، فتح فروع بنوك جزائرية بالخارج، وأيضا هناك مشاكل في الموانئ والمطارات؟ حدثنا أكثر عن هذا. والله شوفي الأخت، أنا تلاقيت مع العديد من الوزراء اللي عندهم علاقه بالهجره بطبيعه الحال. درك انا نتلاقى مع وزير الصحه ما عنديش علاقه مباشره معه، لكن الماليه، الجاليه، النقل، السياحه، الشباب والرياضه، هذا ما عندهم علاقه مباشره مع الجاليه.
الهدف من هذه اللقاءات مع الوزراء بطبيعة الحال هو أنه يعني ندير لهم عرض حال على مشاكل الجالية في القطاع نتاعهم وفي المشاكل اللي تلقاوها في المجال تاع الوزارة المعنية بالأمر. يعني المالية على سبيل المثال طرقت معهم أولا على قضية البنوك لأنه وعدونا بها لسنوات، حتى هذه كي نرجع لك يعني منذ الاستقلال. هذه البنوك كان يعني من المفروض أنه تفكر فيها الجزائر في الستينيات في السبعينيات. احنا أكبر جالية سيدتي المحترمة في فرنسا، أكبر عدد من الجمعيات من أصول جزائرية، أكبر عدد المساجد لأمهم جزائريين، أكبر عدد الإذاعات في فرنسا جزائريين، اللي أكثر من 300 رحلة طيران تجي من مختلف دول العالم تجي أسبوعيا للجزائر. ما نتكلم لكش على عدد الأئمة اللي راهم يروحوا، ما نتكلم لكش كذلك على عدد الشخصيات من أصول جزائرية اللي بارزة كوزراء كنواب إلى آخره. وبالرغم من كل هذا ما قدرناش نديروا بنوك للأشقاء نتاعنا من المغرب ومن تونس وحتى من تركيا اللي عندها 10 سنوات حضور في فرنسا، عندهم العديد من البنوك. وبعدين يلوموا علينا او تلوم علينا الدوله الجزائريه، يقول لك واش قدمت هذه الجاليه الوطن تاعها اذا ما درت ليش بنك هناك لنحول اموالي بطرق قانونيه وفي قنوات رسميه، كيف تعاتبني؟ يعني اذا ما تخلينيش انا ندخل اموال للجزائر اللي نفيد بها الاقتصاد الوطني ونحرك بها العجله الاقتصاديه تاع البلد، كيف تلومني؟ لوم الانسان اللي راهو يهرب في الاموال واللي راهو يدي فيها في البنوك الاجنبيه واللي راهو يبني فيها مشاريع خارج الوطن واللي راهو يفرغ في اموال الشعب من البنوك. هذه اوكي، لكن ما تلومش الجزائري اللي يدخل امواله اللي راح يفيد بها الاقتصاد تاع بلاده، يبني دار البابا، يشري سياره لخوه، يزوج اخته، يدير مشاريع في البلاد تاعو، ما نلوموش. كذلك يعني في التحويلات حنايا نشوفوا على مستوى المطارات، نشوفوا على مستوى الموانئ، يعني حتى البنوك تاعنا اللي تعمل اللي راهي فاتحه اكشاك على مستوى هذه المطارات تغلق كما يعني كما البنك اللي راه يغلق في ديدوش مراد ولا في ساحه الشهداء الى اخره. بدل ما هذا البنك يقعد الى اخر طائره ويفتح حتى الاجانب اللي يجيو يصرفوا اموالهم بطرق قانونيه، لا يعني احنا نشجع يعني كما نقول انه الانسان يغير امواله او يحول امواله في السكوار ويحولها في الاسواق السوداء. فبالتالي كاين اشكاليات. الجمارك كذلك، يعني هذا هو لقائي مع وزير الماليه بطبيعه الحال. ما هي مخرجات ربما هذا اللقاء؟ يعني هل هناك لمستم نية في التغيير في ربما فتح بنوك خاصه للجزائريين؟ هذه شوفي انا نقول لك بكل صراحه، والله حتى اكون صريح معك وربما حتى معالي الوزير راهو يتابع فيا لانه انا كنت صريح معه. انا حسيت الصراحه من سيد الوزير، يعني سيد الوزير حب يخدم حب يدير، لكن الناس تحتاج الملموس. حتى قلتها له يعني بكل صراحه، خلينا من الانسان درك الانسان حتى لو يجيك يهبط لك من السماء، يهبط لك ملك ويوعدك باشياء ربما ما تمنيش. فبالتالي حبينا لو كونكري، حبينا الملموس. الملموس هذا تحب الجاليات تكلمنا لها كلمه لازم تطبق. انا نعطيك على سبيل المثال السكنات، احنا تكلمنا لهم يا اخي صح وانتم نقلتوها هنا في قناه البلاد، في قناه عفوا قناه النيميديا في العديد من المرات، ككل القنوات بطبيعه الحال الجزائريه خاصه وعموميه. كانوا وزراء يروحوا نقلوا الخارج، راحوا لفرنسا، راحوا لامريكا الشماليه، راحوا الامارات، راحوا لايطاليا، ووعدوا المهاجرين مساكن فرحوا بنيتهم، بداوا يديروا الملفات، بداوا يوجدوا يحضروا انه يقتنيوا سكنات. راحوا الوزراء راح معهم المشروع صحيح. هذا اشكال. تكلمنا على قضيه البنوك، قلت لك لسنوات كذلك. الوزير اللي يجي يقول لك انا شخصيا تلاقيت مع 3 هناك وزير التجاره ربما كمال رزيق، وزير التجاره الجديد، يدعو في كل خرج الجاليه الجزائريه للاستثمار. يعني في مثل هذه الظروف هل الجاليه الجزائريه مستعده للاستثمار في الجزائر؟ شوفي الاخت تكون مستعده نهار كي تكون سياسه واضحه المعالم، تكون ميكانيزمات وتكون الرؤيه واضحه. دوك تقولي لي الان انا نجي لك ضيف وتقولي لي اذا تجي تقدر تخدم معنا، لكن كيف نخدم معك؟ انا نخدم معك هكذا مباشره، اللي هو ما تعطينيش انت الخطوط العريضه، ما تعطينيش يعني الطريق، يعني لو فيل كونديكتور كما نعملوا به احنا الصحفيين كيف نخدم. ربما تكلمي لي على الراتب، ربما تكلمي لي على المكان. كي تقولي الجاليه ارواح كيف يجيو؟ مع من يتصلوا؟ مع من يتكلموا؟ هل انت خصصتي لهم على سبيل المثال هيئه؟ هل اعطيتي لهم على سبيل المثال مستحقات؟ اقول ليس ما نتكلموش على المستحقات لانه الجزائري هناك ما يطلبش هذا، ربما اخر شيء اللي راح يطلبوا، لكن احتياجات البلد واش تحتاج انت من الجاليه؟
هذا بتقولي لي بدخلوا برك غدوه يجي هنا يقعد عام عامين ما يلقاش خدمه ما يلقى حتى شخص. انا اظن لازم يعني تكون عندنا سياسه، لازم تكون عندنا الرؤيه واضحه. قال اذا نحتاج الجاليه تاعنا في هذا القطاع لازم نديروا اعلان قال نحتاجه في هذا القطاع. ربما على مستوى القنصليات تاعنا السفارات تاعنا هم على درايه بالاسماء هذه اللي يقدروا هم يناديوها. ضيف الى ذلك يجب ان تكون النيه صادقه يا سيدتي، لازم تكون النيه صادقه. وهذه نقولها لك يعني راني يعني موضوع الجاليه حوالي 25 سنه راني نعمل فيه، يعني انا مانيش جاي بطال للبرلمان وقال الله غالب انا ما نعرفش. هذه امور كنت نتكلم عليها مرارا وتكرارا في التلفزيون، في تحقيقاتي، في عملي، في يعني لقاءاتي مع الجاليه، كلهم يحتاجوا الملموس. أين هو هذا الملموس؟ لازم نكونوا صادقين معه. قال كاين قناه، أنا نعطيك على سبيل المثال قرار رئيس الجمهورية يتكلم على نقل جثامين، صحيح. أين وصل هذا القرار؟ أول قرار اتخذه الرئيس وهو مشكور على ذلك، وأنا قلتها في العديد من البلاطوات. هذا قرار شجاع، قرار تاريخي، قرار حكيم، وسيكتب له التاريخ. التاريخ راح يكتبه على الرئيس، لانه عده رؤساء فاتوا من قبل ما داروا حتى شيء، عده وزراء من قبل ما داروا حتى شيء في الموضوع هذا، وكنا نتكلموا عليه مرارا وتكرارا. وعلى هذا الاساس الرئيس تكلم، قرار صح. لكن احنا ننتظر الان الملموس، لانه انا كثير من الجزائريين بكل صراحه يكلموني في العديد من المدن. غير الصباح هذه الصبيحه كلمني واحد قال لي مثلنا واحد رحنا لمينا له. احنا حبينا يا سيدتي نقضيو على هذه الصور اللي ما تخدمش صوره الجزائر ولا الجزائري. يعني اذا كان هناك القرار من يعني تدخل رئيس الجمهوريه في هذه القضيه، ما الذي او ما هو الخلل، ما الذي يجعل انه القرار لا يجسد على ارض الواقع؟ يجب ان تكون ميكانيزمات. يجب ان تكون ميكانيزمات. اوكي، الرئيس كان صريح وكانت نيته صادقه، وقال حتى في الحملات الانتخابيه تاعو قالها، وهو مشكور على ذلك. يقول لكن الان الميدان كيف راح نعمل، كيف راح ندير؟ لانه الانسان حتى كي تشوفي ديال القنصليات على سبيل المثال يقول لك حنايا الدراهم منين نجيبوهم؟ منين نحزوهم؟ يعني واش من قطاع نحزوهم؟ اسكو نحزوا اموال من الصندوق تاع القنصليه يجينا من الجزائر الى اخره. فنريد ان نجسد هذا القرار في اطار يعني قانون، في اطار لا ادري انا يعني ماده من المواد اللي بامكان اي جهه في القاعده ان نطبقوا فقط، لانه هذا قرار تاع الرئيس. ما نقدروش حنايا الرئيس قال كلمه نقولوا له لا ولا نقولوا له، هذا لازم يطبق. نعم. لانه كل المهاجرين شكروه استحسنوه. وزيد الى ضيف الى ذلك سيدتي، لانه كانوا المهاجرين تاعنا، هذه معلومه مهمه جدا، كانوا المهاجرين تاعنا في وقت مضى مأمنين نفوسهم في شركات تامين. هما كي سمعوا السيد الرئيس اعطى القرار هذا قال لك صاي الحمد لله الرئيس راهو قال لنا يعني في حاله وفاه راح نجيو بلاش، يلا انا نسحب روحي من شركه التامين. وفي بعض الاحيان الجزائري عنده 50 سنه 40 سنه وهو في شركه التامين، يعني اذا خرج من الشركه هذه راح يودر كل المزايا اللي نالها لمده 50 سنه وكل الحقوق اللي اداها راح يرجع في الصفر. وفي بعض الاحيان حتى لو يرجع لشركه التامين ما تقبلوش، لانه انتم تعرفوا انه الانسان كي يكون متفاوت في السن يعني ويكون عمره كبير بزاف، شركه التامين ما تقبلوش على اساس انه قريب للوفاه وقريب الامراض الى اخره. طيب، وهنا ربما الحديث ياخذنا ايضا الحديث عن قضيه الهجره غير الشرعيه، قضيه ايضا الزواج من الاجانب. هناك جزائريات يتزوجن من الأجانب، أيضا جزائريين يتزوجن من أجنبيات. هناك مشاكل للحصول على التأشيرة، هناك مشاكل نقل. هنا بالنسبة للقنصليات ربما تصل في فرنسا فقط، أو بالنسبة للمهاجرين 18 قنصلية. ما هو دور هذه الممثلات الدبلوماسية؟ ما هو الخلل يعني حتى يجعل كل هذه المشاكل تتراكم للجالية الجزائرية في المهجر؟ شوفي الأخت، صدقيني أنا متيقن رغم انه اليقين لله عز وجل انه المسؤول نتاعنا على بالهم بالمشاكل هذا اللي راك تتكلمي عليهم، ولا اللي تكلمنا عليهم الان، ولا اللي تكلمنا عليهم من قبل، ولا راح نتكلموا عليهم في المستقبل. على بالهم بهم نفس المشاكل تطرح في كل مرة. يوصلوهم واحنا كرهنا بكل صراحه. يعني والله في بعض الاحيان انا تمنيت لو يكون الحوار هذا بيني وبينك على اشياء اخرى، لا ادري انا على الكفاءات وندخلوا في التفاصيل، يعني التكوين تاعهم الى اخره. يعني في كل مره نتكلم على النقل، في كل مره نتكلم على نقل الجثامين، في كل مره نتكلم على السكنات. يعني هذه هي مشاكل حقيقه تاع الدوله الجزائريه، بدل انه هذه المشاكل كانت تتحل لسنوات. وهذه كلها سيدتي المحترمه في مصلحه الاقتصاد الوطني. انا كي نتكلم لك فقط على الموت، كثير من الناس كي يتكلموا على الموت يقول لك وكيفاش. احنا الان عندنا موضه جديده في الخارج، انه الجزائري كي يموت ولاده يحبوا يدفنوه في فرنسا، لانه فرنسا وبعض الدول الاوروبيه دارت لهم بما يسمى بالمربعات الاسلاميه، مربع يهودي
مربع مسيحي ومربع اسلامي. يعني يقول لك هذا الجزائري يقول لك انا ندي بابا ما نديش، ندي ب 4000 يورو ما عنديش دراهم، ايا ندفن بابا هنا. لكن اختي اذا هذا الابن هذا والبنت هذه دفنت باباها ولا امها، يعني وداعا للجزائر. لانه كثير من الجزائريين اللي راهم يجيو هنا يجي باش يوقف على قبر امه ولا يوقف على قبر باباه. اذا مو باباه مدفونين ليه عليه يجي ما يجيش. هذا اللي يجي سيدتي كيجي هنايا مرتين في السنه باش يوقف على قبر امه راح يصرف اموال في البلد. يعني نرجعوا للجانب الاقتصادي، اوكي نرجعوا للسكن. احنا كي نتكلموا على السكن نقولوا يا جماعه الجزائري ساعدوه باش يقتني سكنات هنا، ماهوش بمزيتنا. هذه راهي في الفائده تاع البلاد. لانه ربما انت عندك واحد من العائله تاعك ساكن في الخارج، كيجي البلد لمن يروح لخوه، يروح لاختو، يروح لعمه، لانه ما عندوش مسكين سكن، فيحس روحه ثقيل. يقول لك انا علاه نروح سنه، انا نروح لخويا عنده 2 شنابر ولا 3 شنابر ما نروحش. ضيف الى ذلك احنا عندنا عائله الله يبارك فيها 3 4. فالانسان الجزائري كي يكون عنده سكن في الجزائر، ونزيد نضيف ونفتح قوس انه الجزائري ما يحبش باش تعطي له لا غراتويتي، ماهوش يحب يقول لك اعطيني سكنه تاع يعني سوسيال. حنايا حابين نشريو سكنات، نشريوها بطبيعه الحال باموال معقوله. وهذا الانسان اللي عنده سكن يعود يجي 3 مرات 4 مرات في العام. صحيح. انت يا عندك ولادك تقولي لولادك خذوا المفتاح تاع دار باباكم روحوا الدار راهي محلوله لكم انتم. صافي دير هذا الانسان اللي يجي 3 مرات 4 مرات راح يضخ اموال في الاقتصاد الوطني، يعني اقل شيء 500 600 اورو. كذلك تكلمنا على قضيه النقل يا سيدتي المحترمه. هل يعقل انه الجزائري يجي الجزائر ب 800 اورو 900 اورو ويروح من فرنسا لامريكا ب 300 اورو؟ هذا الكلام كل سنه نعاودوه. هذا السنه نقولوا لهم يا جماعه راهي في المصلحه تاعكم. المغربي يروح للبلاد تاعو ب 30 اورو ب 40 اورو. يعني هذا لو جا مسؤول بكل صراحه، انا لو جيت مسؤول نحو عزوف الجزائريين، انا لو جيت مسؤول سيدتي، لو جيت مسؤول في النقل اقسم بالله 3 غير ما يفوت البيس 100 اورو. علاش؟ لانه انت راكي تسافري وكل المشاهدين اللي راهم يتابعوا فينا يسافروا. هذا المسافر اللي يروح البي يشريه رخيص، مي كي يروح سير بلاس اقل شيء يخلص 1000 اورو 2000 اورو يخلصها سير بلاس. علاش؟ لانه الانسان اللي يروح يحوس يحب ياكل مليح، يحب يشرب مليح، يحب يعود بهدايا العائله تاعو، يحب هو يشري هدايا، وبالتالي يلقى روحه يخرج في الدراهم ومش على باله. احنا كي نديروا سعر معقول للمهاجرين تاعنا والله العلي العظيم ونبي الكريم غير كل مهاجر يولي الويكاند يعديه في الجزائر 40 دقيقه طيران مارسيل الجزائر. يعني هذا الجزائري يقول لك انا بدل ما نروح انا لا ادري نقعد فما نوضر 200 اورو نوضرها فما في الويكاند، نجي نوضرها هنا في البلاد تاعي 40 دقيقه يا سيدتي. اقل من الجزائري يروح الورقله ولا يروح الواتسوف يجي هنا الجزائر. احنا ما عرفناش قيمه تاع المهاجرين تاعنا، ما عرفناش كيف نربحوا اولادنا، وكيف اولادنا هذم يدخلوا. هذا الجزائري اللي يجي مع 5 اولاد ويخلص 4000 اورو ويخلص 5000 اورو ما يجيش. راكي تقولي له انت بطريقه مباشره او غير مباشره ما نحتاجكش، لانه راح يضحي باولاده. خاصه وين يعني هناك بلدان اخرى يمكن ان يذهب اليها يقضي العطل بطبيعه الحال. رانا نشوفوا في جزائريين هنا، رانا نشوفوا الجزائري يروح لتونس، مليون جزائري يروح لتونس، يروح يقعد سمانه يقعد ب 3 ملايين تاع الجزائر، يعني ما يعادل 120 اورو ولا 150 اورو. وانت تقولي الواحد من الخارج ارواح ب 800 كيجي هنا يلقى لوتيل 1.5 مليون ويزيد الاكل المصاريف. واش يقول لك؟ يقول لك انا نروح اوكي انا يا عندي خويا راح يتزوج، اختي راح تتزوج الى اخره، نروح ما نديش ولادي. لكن اذا ما ديناش ولادنا يا سيدتي المحترمه، اذا ما ديناش ولادنا هذه هي الطبه الكبرى. يعني العلاقه مع الجيل الجديد اللي راهو جاي يقول لك انا ما نعرفش البلاد، انا البلاد هذه كنت نروح لها ما كان يروح لها بابا. وي صح انا ولد الجزائر كانت تحكي لي مع الجزائر، لكن انا ما نعرفهاش. ما يعرفش شكون هو بن بولعيد، ما يعرفش شكون هو عبار رمضان، ما يعرفش الثقافه الجزائريه، ما يعرفش لا كاسبه، ما يعرفش عاداتنا، ما يعرفش تقاليدنا، ما يتكلمش اللغه العربيه في بلاده، ما يسمعش الاذان في بلاد باباه. وبالتالي حب الوطن من الايمان. ما تقدريش تحبي ولدك انت الان تحبيه بطبق تاع كسكس وتقولي له روح ولدي هاي الجده تاع كيفاش كانت تدير. لازم تديه يشوف بعينه كيف يطيبوا كيفاش ياكلوا، يروح للمقبره تاعنا هنا يشوف الناس اللي كيف مدفونين، يرفع يده للسماء ويدعي ربي كما هو كما اولاد هنا، ربما يتقابض مع تاع اولاد هنا. يعني حتى بعض الاحيان المهاجرين يجوا بكلمات عربيه مكسره، هذيك هي الحلاوه تاعهم لانه عاشوها. صحيح. لكن اذا انت ما تقدمي والو لابنائنا، خاصه في ظل ربما نقص ايضا المؤسسات التربويه الثقافيه والاعلاميه ايضا الخاصه بالجاليه، وهذا اشكال كبير يا سيدتي المحترمه. احنا نتكلموا في العديد من المرات على تلقين اللغه العربيه والثقافه الاصليه. هل معقول بالله عليك أن الجزائري يقرأ في مدرسة سعودية؟ هل
يعني معقول أنه جزائري يقرأ في مدرسة مغربية ويقرأ على النموذج المغربي ويقرأ على النموذج السعودي؟ واش تنتظري تيا ولدك يخرج؟ واش تنتظري ولدك يخرج باش يقول لك الصحراء مغربية؟ لانه قراها، لانه درسها، يخرج باش يخرج لك لا ادري انايا واش من طيار ديني يتبع فيه. احنا طلبنا في العديد من المرات، قلنا يا جماعه اولادنا هذا محتاجين نعلموهم اللغه العربيه، نعلموهم ثقافه البلد، يعرف بلاده، حتى كي تنعطي له الخريطه وتقولي له العاصمه تاع الجزائر يقول لك الجزائر. لكن هناك اموال تضخ في الجمعيات، لماذا لا تشارك ربما هذه الجمعيات لا تعمل على ربما انشاء مدارس ثقافيه واعلاميه ايضا ربما للاطفال؟ شوفي يا سيدتي، شوفي نعطيك معلومات يعني لاول مره ربما نقولها. احنا في فرنسا عندنا عده بنايات فارغه كلاتها الرتيله، لانه الجزائر والحمد لله الان يعني طلبت باش تقتني بنايات جديده، لانه البنايات اللي شراتها في الخمسينيات الاربعينيات ولات ما تتوفرش فيها اولا شروط السلامه، ثانيا لا تتوفر فيها يعني متطلبات الاجيال الجديده. الان عندنا 5 مليون، كان في السبعينيات الخمسينيات كانت ربما عندنا ما مليون، فبالتالي شراو بنايات جديده، لكن البنايات القديمه ما زالت فارغه. احنا ماذا بينا يعني في البنايات القديمه يا سيدتي انه نعطي البنايات القديمه هذه نفتحها، سواء نفتحها مدارس لتعليم اللغه العربيه، سواء نفتحها دور للجزائر في كل مدينه كبيره. هل يعقل انه مدينه مارسيليا فيها اكبر عدد من المهاجرين تاعنا ما عندناش مركز ثقافي؟ ما عندناش دار للجزائر؟ يعني والحمد لله الان السيد القنصل الجديد، يعني السيد القنصل العام السيد بناني مواقي اللي راهو يعمل في عمل جبار، وكان نائب قنصل ماضي في الجزائر، عنده خبره تجربه مخضرم يعني في هذا المجال، راهو يعمل الان على مركز ثقافي. لكن يجب على الدوله انه تساعده، يجب على الدوله انه توفر له الامكانيات، يجب على الدوله كذلك ان تعطيه تسهيلات، لانه اذا ما اعطيتيهاش تي القنصل وشكون اللي راح احنا عندنا بنايه في مارسيل هذه يعيطوا لها في شارع سان جاك مخلوقه لسنوات، والقنصل النيه تاعو الخالصه انه يفتحها كمركز ثقافي. المركز الثقافي هذا وما تساعدوش الدوله وما تعطيلوش الامكانات، شكون اللي راح يديرها؟ الجاليه المهاجرين تاعنا يقدروا يديروا، ما عندهمش امكانيات. الجمعيات يقدروا يفتحوا كذلك مهما كانت هذه الجمعيات. اولا هي جمعيات معتمده من طرف السلطات الفرنسيه، متابعه من قريب ومن بعيد نشاطاتها، ولا تعمل فقط للجاليه، لانه العدو اللدود بالنسبه لكل السلطات الفرنسيه الاوروبيه انه تكون لك جمعيه تعملي فقط للجاليه تاعك، هذه تعتبر كعنصريه. ولانه يقول لك البلد بلد متعدد الثقافات متعدد الجاليات، يجب عليك ان تعملي مع كل الجاليات دون استثناء، لانه انا راني نمول فيك وراني نرسل لك في اموال. طيب. ربما كلمه كذلك يعني كلمتيني، لكن اذا في اسئله تفضلي على الهجره الغير شرعيه. طيب بما انه انتهى وقت البرنامج، بما انه فتحنا النقاش بالحديث عن استغلال الثروات الاخرى، تحدثنا عن الكفاءات الجزائريه كثروه من شانها ان تساعد على النمو بالاقتصاد، نمو الاقتصاد الوطني. كيف يجب ربما العمل؟ ما هي الحلول لاستقطاب هذه الكفاءات الجزائرية المهاجرة؟ شوفي الأخت، احنا الجزائريين تاعنا اللي راحوا كل واحد المكتوب اللي تاه، يعني ماهوش لازم علينا باش نجرموه. قال هذا راح ما يحبش بلاده ولا يكره بلاده ولا نقم بلاده ولا لا ادري عنده مشكل مع بلاده، لا، كل واحد المكتوب اللي تاه. امراه راحت تبعت رجلها، الرجل تبع مرته، طالب راح مسكين يدرس وقعد فما، واحد راح يعمل كما الاباء نتاعنا الاوائل راحوا يخدموا وقعدوا هناك. لكن صدقيني انه هؤلاء يحبوا البلد، ونحلف لك على القرآن الكريم ربما أكثر من الجزائري هنا، وإحنا شاهدناهم في العديد من المرات في العواصم الأوروبية يخرجوا بالعلم الجزائري 1 2 3 في فالنجيري. هذه نقطة كذلك هذا الإطارات ولادنا. المهاجر الغير شرعي في بعض الأحيان أن الدولة الجزائرية والسلطات الجزائرية يجرموه، هذا راح لأسباب سيدتي المحترمة، راح لأسباب، فبالتالي يعتبر كجزائري. هذا ما نقلصوش في القيمة نتاعو، لازم نساعدوه، لازم إذا هذا راه في وضع غير شرعي نعاونوه كيفاه يولي مواطن مفيد للوطن، مفيد للجالية، ومفيد حتى للبلد اللي راه موجود فيه. ماهوش معناتها أنه أنت راك جيت في ظروف ما راح نجرمك ولا راح نقول لك أنت يا راك، لا، أنت تبقى جزائري، ويجب علي أنا كدولة جزائرية نحافظ عليك وأنه نسهر عليك. بالنسبة للجزائريين كذلك، هؤلاء اللي راحوا وطلبت منهم السلطات الفرنسية باش يرجعوا ويديو فيزا دانستالاسيون وراهم هنا في سنوات، صدقيني كذلك يجب أن نساعد هذه الفئة، ويجب أن الدولة الجزائرية أن تساعد.
تساعد أن تفكر ربما في قوانين، في اتفاقيات تبرم بين الدولتين حتى يتسنى لهؤلاء أن يعودوا للنساء. كاين فيه أمهات هناك اللي راهم بولادهم، المرأة راهي حامل وراهي تنتظر في الزوج تاعها اللي عنده تقريبا 6 شهور اللي راهو في سنة. فبالتالي كل هذه الأمور الفو با يا سيدتي، يجب أن الجزائري ما يحسش روحه مظلوم هناك ومقهور من البلد تاعو، لأنه حنايا الجزائريين، وهذه نقولها للمرة الألف، دائما يعتبرونا مهاجرين اللي هي رانا في الخارج، يقولوا لنا ديزيميغري، نجيو هنا يقولوا لنا ديزيميغري. وهذا الجزائري حساس، ماذا به هو لسنوات راهو عايشه في الخارج، يعاني من الإقصاء، يعاني من البطاله، من الشوماج، يعاني من العنصريه. انتم راكم تشوفوا الاحزاب هذه المتطرفه كيف راهي تتطور وكيف راهي تتوغل في العديد من البلديات، ويعاني كذلك يعني من التهميش سنه كامله مسكين وهو مقلق مزير. يقول لك وصل الصيف نروح للبلد تاعي باش نعدي لي فاكونس مع بابا مع ماما مع اختي مع خاوته. هو يوصل مسكين باش يروح يشري البيت تاعو، هما يقولوا له وين راح تروح؟ 800 اورو باش تروح للبلد تاعك. يعني شوفي يعني يصدموا بهذه، وبالتالي زيد يحس روحه انه مقهور ويحس روحه مهم باش حتى من البلد تاعه. انه تتكتل كل الجمعيات وكل ربما المراكز التي، وايضا انتم كنواب هل يجب ان تتكتلوا اليوم للمطالبه بحقوقكم وبالتالي ربما اداء واجباتكم اتجاه هذا الوطن؟ بطبيعه الحال سيداتي، درك انا يعني أعوذ بالله من كلمة أنا، والله عز وجل يشهد على العمل اللي نقدم فيه. يعني قلت لك قدمته لسنوات يعني للتلفزيون الجزائري في العديد من الدول، والآن كنائب في البرلمان، وأنا أعتبر نفسي يعني خادم يعني لهذه الجالية وللوطن تاعي كذلك. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية كذلك يجب على الدولة هذه أنه كما قلت لك تعرف قيمة أولادها وتجيب من أولادها. مش معناتها أنه نمد كل شيء للجزائريين ونقول لهم ما ديروا لي والو، لا، نعطي لهم كل شيء وقال ها يا جماعة كذلك الواجبات تاعكم. هذه النقطة الثانية. والنقطة الثالثة كذلك يجب على الدولة الجزائرية أن تكثف جهودها، لأنه شوفي والله العلي العظيم نقولها في النهاية، الجالية هذه وش تحتاج من بلادها؟ 3 حوايج با بلوس. قضية الموت، أنه الجزائري هذا اللي يموت يعود للوطن تاعو اللي جا منه معزز مكرم ويتدفن في بلد إسلامي كما يقولوا الكثير من الناس اللي تمرض ويقول لك الدين دفني في بلادي. ثاني حاجة أنه هذا الجزائري يقتني سكن اللي يدرق به راسه كما نقولوا باللغة الشارع، ويجيب أولادهم ساكن يعيشوا فيه وما يحسوا رواحهم راهم في بلادهم معززين المكرمين. والحاجة الثالثة سيدتي هو أن توفري له سعر محترم اللي يقدر يجي مسكين 2 مرات 3 مرات، لأنه أنت ما كيش عايشة الغربة، وكثير من المشاهدين ما مش عايشين الغربة. هذا اللي متغرب على بلاده قلبه حساس، يعني أي حاجة يولي يبكي، أي حاجة، لأنه صدقيني الكثير من الجزائريين ما حضروا لا القرح ولا الفرح. يموت له خوه ما يقدرش يروح يجي يحضر الجنازه تاعو، تتزوج اختو مسكين ويحب يفرح معاها لانه ما كانش عراس هناك، ما كانش فرحه، يقول لك هذه المناسبه تاعي الوحيده اللي نلقى خويا واختي وعمي وعمتي اللي ما شتم سنوات نلقاه. تحرميه انتيا باش يعيش هذه الاوقات، سواء كانت يعني اوقات سعيده ولا اوقات حزينه. هذه ما يعيشهاش الواحد اللي ماهوش ليه، تعيشيها كي تكوني فما اللي بعد سنوات تحسي في القلب تاعك يبكي دم، ما يبكيش دموع، يبكي دم، لانه انت راكي بعيد على بلادك وتحسي باللي حقروك، تحسي باللي ظلموك، وتحسي تقولي هذه بلادي بدل توقف معايا، بدل ما توقف معايا في الوقت هذا يعني تتركني، وفي بعض الاحيان تقول له ما تجيش. يعني هذه مشكلة حقيقية. صحيح. ونتمنى في المناسبة هذه في الختام سيدتي المحترمة، هذه رسالة للسيد الرئيس. سيدي الرئيس، أنت اتخذت قرار حكيم، قرار شجاع، قرار تاريخي للجالية، وطلبت يعني أن الجالية هذه الموتى تاعها ما يعانيوش وما يتمرمدوش ربما باقي أجناس الأخرى. سيدي الرئيس، نطلب منك كذلك أنه يعني تكون عندك التفاتة خاصة لهذه الهجرة على قضية الأسعار تاع التذاكر، سواء تذاكر يعني أقول يعني النقل الجوي ولا النقل البحري، لأنه بكل صراحة هذه ندعي ربي أنه يزيدها في ميزان الحسنات تاعك. تبقى السكن معليش، لأنه الجزائري قادر يجي يحوس يعني على مقاول ويشري، لكن هذا الزوج لازم الرئيس يتخذ فيه قرار. جزيلا استاذ سمير جعبلة، نائب عن الجاليه الجزائريه بالمجلس الشعبي الوطني، سعدت جدا بحواري معك، اشكرك لحضورك معنا، اشكركم مشاهدينا ايضا على المتابعه. القاكم غدا في عدد جديد من 4، الى اللقاء.